مرحبا بكم. باش نكملوا مع بعضنا مع الباك جراوند، باش نكملوا لي زوبسيون تاع البروبريتي باك جراوند اللي هما باك جراوند اتاشمنت وباك جراوند بوزيشن وباك جراوند سايز. فيهم برشا حاجات يفيدونا باش نتعاملوا مع الفرونت متاعنا. خليكم معانا. نكملوا وين وقفنا. باش نمشيو للكود متاعنا، وعنا حاجة اسمها باك جراوند اتاشمنت. هي باك جراوند اتاشمنت بار ديفو تاخذ لا فالور سكرول. باش تشوفوها لا فالور سكرول نعملو كنترول اس ونمشيو باش تظهر لنا الحكاية هذه مليح. خلينا نعملو كنترول سي كنترول في باش نعرفو باك جراوند وين باش توصل معانا. خلينا نعملو ريفريش. باك جراوند اتاشمنت تاخذ سكرول بار ديفو كأني ما عملتهاش. باش تبدا من فوق وتشد الكوان الفوقاني متاعها وتركح على روحها ما تهبطش معايا لوتا. خنجي لهنا نبدل ريبيت اكس هذيا باك جراوند ريبيت نحطها نو ريبيت. نو ريبيت باش تبين تكون واضحة الحكاية وكل شيء. اجا نشوفوا مع بعضنا. فوالا الباك جراوند اتاشمنت سكرول. كي نعمل سكرول ما تمشيش معايا. هذيك لا فالور بار ديفو سكرول. وعندها لا فالور الاخرى اللي هي فيكسد. فيكسد تبقى ديما ظهرت لي، لازم تبقى ديما ظهرت لي. كي نعمل ريفريش ونعمل سكرول فوالا ريتو كيفاش الباك جراوند تبقى ظاهرة ديما. هذايا فيما يخص الباك جراوند اتاشمنت. عندنا اون بروبريتي واحدة اخرى كان نرجعوا لهنا. نعملوها هذيا كومونتير ونتعداو اللي بعدها الباك جراوند بوزيشن تاخذ دي فالور من اليسار. مش معناها من اليسار؟ مثلا انا باش نفهموها الحكايه. مثلا كي نحطو ليفت اسباس توب هي تاخذ دو فالور. ليفت توب ويجا نعملو اونجستري ونمشيو نشوفو شنو تعطينا. اوكي ليفت توب خذيت ليفت جات على اليسار هكا على اليسار وتوب الفوق. هذايا هنا. نعملو انسبكت اليمون ونمشيو نبدلو. مثلا نعملو نجيو لهنا الديف هذايا. نجيو ليفت توب نقولوا لها توا ليفت نبدلوا لا فالور هذايا ونقولوا ليفت سنتر. ترى سنتر. اوكي شفتوا شنو صار؟ ليفت بقات على اليسار وخذيت السنتر، خذيت السنتر متاع الديف هذايا الكل. ب اجا نقولوا لها تراه ليفت بوتوم ليفت بوتوم بوتوم. اوكي جات من الاخر هاي. هذه ليفت توب وهذه ليفت سنتر وهذه ليفت بوتوم. تراه يجا نعاودو من هنا نقولوا لها رايت. تراه قلت لها رايت هكا هاو جات بار ديفو وحدها على اليمين في الوسط رايت هكا هاو. تراه نقولها رايت رايت بوتوم بوتوم اونتري رايت بوتوم جات على اليمين من اللوتو. عنا لي فالور ليفت توب ليفت سنتر ليفت بوتوم ومن بعد رايت توب رايت سنتر ورايت بوتوم. ابار هذوما الكل نجم نتحكم في الباك جراوند بوزيشن بتاعي. نجم نعطيها دي فالور. مثلا نجي على اليسار ديما هي بار ديفو ديما تخدم على اليسار تبدا على اليسار. نجي على اليسار نعطيها مثلا 20 بيكسل بار اكزومبل ومن بعد نعمل اسباس باش نقولها 35 بيكسل نشوفو شنو يصير. تجي لهنا فوالا خذيت 20 بيكسل على اليسار و 35 بيكسل من فوق. من هنا الفالور الاولى هذه على اليسار والفالور الثانية 35 بيكسل من فوق. ترى كان ناخذ هنا 50 بيكسل وناخذ لهنا 50 بيكسل ونشوفوا شنو تعطينا. فوالا اجا نكبرو هكا هاك خذيت 50 بيكسل من هنا و 50 بيكسل من هنا. ترى نحنا نعرفوا البيكسل
اعطينا هنا باش ناخذو بالبورسنتاج. دونك ناخذو 50 بيكسل 50% سامحوني من الديف، ومن غادي ناخذو 50% نورمالمون باش تجي في الوسط 50%. فوالا خذينا من هنا 50% من الليفت، خذينا 50% ومن فوق خذينا 50% من الديفا، ومن هنا هذا الفاضل وهذا الفاضل كله كيف كيف. دونك خذينا 50 منه و 50 منه دو تيل فاسون جيت في الوسط. دونك الباك جراوند بوزيشن نجمو نتحكمو فيها بالليفت والرايت، ونجمو نتحكمو فيها زاده باللي فالور وكيما نحبو. هي تعاوننا برشا وتخفف علينا برشا الخدمه والتعب كي تبدا عندك باك جراوند باش تركعها في الفرونت نتاعك. دونك اجي نتعداو مع بعضنا للباك جراوند سايز اللي هي احلى واحده فيهم، الباك جراوند سايز. دونك خنحطو هذيا اون كومونتير فوالا، ونتعداو للباك جراوند سايز. فوالا فيجوال ستوديو كود يعاوننا. الباك جراوند سايز تاخذ بار ديفو اوتو، لا فالور بار ديفو. نعمل كنترول اس ونمشي للنافيغاتور متاعنا ونعمل اونتري. دونك نعمل ريفريش. دونك اوتو كايني ما حطيتش باك جراوند سايز، خذيت بار ديفو اوتو، دونك كايني ما حطيتهاش. فما قيمة أخرى تاخذها اسمها كافر. الكافر هذه حلوة هي، اما عندها كما نقولوا نحنا حاجات باهية وحاجات خايبة. الكافر تاخذ لك ليماج على كبر الكونتينيو متاعك، على كبر الديف، اوكي، وتعطيك امكانية لليماج باش تتقص. دونك في الريسبونسيفيتي صحيح ليماج على كبر الديف متاعك، على كبر الاليمون متاعك، اما راو كي تتصغر ولا تكبر ليماج ما تصغرش معاك، بالعكس كي تكبر تكبر معاك، اما كي تصغر ما تصغرش معاك. دونك فليكسيبل اكثر من اللازم، اللي هي ما تساعدناش برشا نحنا لي فرونتاند، ما توفر عليك حاجات، وساعات تستحق باش تستعمل كوفر، ساعات تتلز وتستحق باش تستعمل كوفر. دونك عندنا قيمة أخرى اسمها كونتين هذه حاجة أخرى. دونك نعمل اونتري كونتين، فوالا الكونتين هذيا ليماج تخليها تصغر معاك، فوالا قد ما صغر قد ما تكون ليماج واضحة. ليماج ديما تخليها تصغر معاك، ديما تكبر وتصغر معاك وتبقى واضحة ليماج. دونك هذه في الباك جراوند تعاوننا برشا، اللي هي الكونتين حاجة حلوة برشا. عنا زادا في الباك جراوند سايز زادا لي فالور، نجم نحط لي فالور، نجم نحط 20 بيكسل اسباس 50 بيكسل بار اكزومبل. شوف هايك ليماج ولات صغيرة، ولات خذيت 20 بيكسل ويث، وهيت خذيت 50 بيكسل. دونك اعطيني الويث هو العرض يا جماعة، الويث العرض هكا تاخذ اوريزونتال. دونك اعطيني اوريزونتال مثلا 80 بيكسل، هاكا 80 بيكسل و 50 بيكسل. كيف نجم نعمل بالبورسنتاج اللي هي 80%، هاكا خذيت 80% عرض، والطول اللي هو الهيت نقولوا نحنا 70%. فوالا وليت نتحكم في الايماج متاعي. دونك شفنا اليوم الباك جراوند اتاشمنت والباك جراوند بوزيشن والباك جراوند سايز، هذوما لي زوبسيون تاع الباك جراوند ويعاونونا برشا في الخدمه. دونك في فيديوهات اخرين ان شاء الله باش نشوفوا اكثر دي بروبريتي واكثر دي زوبسيون، ومانيش باش نسيبوا شيء بقدره ربي. خليكم معنا، على بروشين.